إصلاح ذات البين. نحن بنعرف إنه والله بين فلان وفلان في جفوة، بنحكي لنا كلمتين، إحنا عند فلان هو متضايق من فلان، شو والله كنا عند فلان امبارح، نعم وذكرك بخير يا أخي، بيحبك كثير الزلمة، وعنده يعني بقدرك تقدير كبير. حتى الكذب جائز للإصلاح بين الناس. شو بصير هذا بده يرتاح، تقول له عند فلان كنا عند فلان ذكرك بخير ويعني بيحبك كثير، هذا إصلاح ذات البين من أعظم القربات عند الله سبحانه وتعالى.